بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اتكلمنا على الشخير وعلى توقف التنفس. بالنسبة للشخير في السابق طبعا الشخير في الأطفال موضوعه مختلف عن الشخير في الكبار. الشخير في الكبار بيعتمد على أشياء كثيرة احنا بنسميها دي أمراض النوم. فالشخير ليس مرض ولكنه عرض من الأمراض الأخرى. فأهم شيء بالنسبة للشخير بنأكد عليه إنه المريض اللي يكون عنده شخير يجب إنه هو يتم فحصه عشان نشوف مجرى التنفس بالنسبة لي من ناحية الأنف ومن ناحية مجرى التنفس العلوي إيش وضعه. الشيء الثاني بنشوف جسمه إذا كان هو يعني جسمه زايد في الوزن أو يعني عنده زيادة مفرطة في الوزن. الشخير بيزيد مع زيادة العمر، كل ما نكبر 10 سنين أو عقد من الزمن الشخير بيزيد نسبته في المجتمع. الشخير بيزيد نتيجة زيادة الوزن. الشخير بيزيد نتيجة انسدادات الأنف والمشاكل اللي هي خاصة بالتنفس، ولكن دي الجزئية قد تعالج بالأدوية أو تعالج بالتخسيس أو تعالج بالرياضة. الشخير بيزيد لما الإنسان يكون تعبان جدا لأنه بيصير باسترخاء كامل في العضلات، فالإنسان لما بينام بتبدأ كل العضلات مترهلة فتبدأ تصدر صوت. لكن اللي يهمنا جدا إنه الشخير مصحوب بأشياء أخرى اللي هي أمراض النوم، وفي الحالة دي لازم المريض اللي بيشخر بعد فحصه نرسله لعمل اختبار النوم اللي بيتم فيه قراءة درجات المخ أثناء النوم، بيتم قراءة الأكسجين، بيتم فيه سرعة التنفس، بيتم فيه سرعة نبضات القلب، بيطلع منه تقرير كامل يبين لنا ما سوء وما مدى مشكلة المريض، وبناء عليه بنقرر بعد كده إيش خطة العلاجية بالنسبة للمريض.